تطمح ولكن مع ميتك الغشامة، ما الله جعل لك من مطامحك خيرة. لو ان عينك عين زرق اليمامة، ما تنفعك لا صار مالك بصيرة. لكن تقيد في شروط السلامة، قدام تاتيك الخساير كبيرة. وراجع حسابك قبل وقت الندامة، ترى المكابر ما يوصلك ديره. ردك بقولك كل رجل ونظامه، ما هو مقطعك الخطوط الخطيرة. ما تبلغ النية بعصب العمامة، وتحيزمك بالأسلحة والذخيرة. لا تحسب انك في زمان القوامة، تراك في حكمة ملوك الجزيرة. لو انت ابو زيد الهلالي سلامة، مثل ابو زيد بهالزمن مثل غيره. الله عن عيونك يزيل الغمامة، وينير تفكيرك ودربك ينيره. الشاعر عبدالرحمن القوس.